مستحية اسولف وياكم، صار لي كم شهر ما مسجلة يوتيوب، بس انتو السبب. اشتاقيت لكم كلش هواية كلش هواية. صبغت شعري، شفتوا؟ قصيت شعري وصبغته. حلو. شلونكم guys؟ شخباركم؟ شكو ماكو؟ I miss you. المهم رجعت لكم خلاص، بعد كل اسبوع maximum كل اسبوعين انه انا منزلت لكم فد شيء. خلي احكي لكم شلون وخرت الكروش، وخل اراويكم شلون وخرت الكروش ب10 ايام بس. بس اي تعال دا اصور دا اراويهم شلون وخرت الكروش. تجيني اسوي ميك اب كوري؟ دا اشرح لهم شلون وخرت الكروش. او في الكروش بعدين والله. سوي ميك اب كوري. نسوي. سوي makeup. okay، وين اوديك يا حيوانه؟ أي. هات لبسي هذه. okay، هاي ابو عيون، شنو لبس؟ هيجي لبسته. اظافري طالعة حلوة بالتصوير. اظافري احلى. سويت الاظافر الجديدة. اني همينه. اظافري مو جديدة، صار لها اسبوعين. okay، عشان يلبس ابو عيون. Okay، هسه اذا ملاحظين انه ذيل لافي حاليا بخشمي. بالكاميرا. ذيل لافي بخشمي. شوف، اني اصلا حاطه هذولا، حاطه foundation وقبل شو اسمه؟ ال primer. ال primer مالته. ال primer من Essence، ال primer مال Essence هذا، ما ادري اذا يصير focus لو لا، هو حاليا ما اتوقع اذا يصير focus. foundation. ال foundation مال Too Faced Born This Way. okay، اريد هاي طبعا العيون. لونها. اريد هاي العيون، شايفه هاي الكوريات هيك يسوون عيونهم هيك ويسوون هيك من هنا. طلعي اغاني، ما اريد عمرو دياب. وين الميك اب حلو؟ مال Wet n Wild Color Icon، الالوان الكورية اللي يستخدموها هم عموما. يا لون حتستخدمين؟ راح استخدم اول شيء هذا اللون الفاتح، هم الالوان الفاتحة اللي يتلعبون بيها، الالوان الغامقه راح نبتعد عنها شوية. هاي الالوان الستة الفاتحة. okay، ليش الكوريين يحبون البياض المخيف؟ يعني يحبون البشرة بيضة بيضة. يحبون كل شيء ابيض، حتى الالوان، مثل ما اقول لك هسه الالوان الفاتحة يستخدمون، ما يستخدمون الألوان. اني اسال، هم اصلا بياضهم طبيعي لو يحطون اشياءات عليه؟ اكو عندهم السمر، السمر مالتهم كلش حلو صراحة. لا تطلعين من اليوتيوب، بس اسمعي هاي الاغنية. لا، انا عندي هاي اغنية حلوة. انا حفتح من اليوتيوب، ما اريد. لا تفتحين. ما اريد، انا ما تعجبني هاي الاغاني. الميك اب وهذا الكوري، انه هذا الفاتح تحطيه هنا على جوا العين؟ ال baggy eyes، يريدون يطلعون ال baggy eyes على مود تكبر العين، بس راح تشوفون اصلا شلون تكبر. شوفي الفرق، اللون ال dark نحطه هنا بس ويا مكان الرمش. طرف العين. طرف العين. هسه نحسب. احنا ليش ما نخلي العين نفتح علينا؟ لان انا ليش فتح حلقي وانت لا تخلين؟ انا ما فتح حلقي. الايلاينر الابيض. ايلاينر ابيض. ايلاينر ابيض اللي هو المفضل عندي حرفيا. وين تخليه؟ راح اخليه يعني ايه. شنو وين؟ لا مو هيجي. Trust the process. في كتير حلوين جدا لكن روحهم نروح. please. ارجع بقى، عيونك وين؟ طالعة فوق، عيونك مو انت. عيناكي. يعني مسحوبة. والله glitter، ال glitter يستخدم هنا وبس، هاي منطقة الحاجب اللي بالنص هيجي هنا بس. حطي على مود pink. يكبر. pink، اريد pink، pink. حتى اصور تيك توك. هذا احلى، هذا احلى guys. اي قلم، brown اللي هي كلش مهمة عندنا، راح نبرزها زيادة شوية. يعني هالات، هالات. هالات، لا هاي مو هالات، eye bags. والله اي برز. تمام، مش واقعة اللي جوا، فلذلك راح نسوي ارمش؟ لا. الله عيوني حلوة صارت. حلو حلو. هي لافي. صح يجب عليها. تريد ميك اب. lovely. هسه نسوي contour مال nose، nose contour. contour، contour صغيري هيك سوي. اصلا خشمي صار يشبه خشمي، اصلا خشمي يشبه خشمي. كتبوا بال comment اذا خشمي عملية لو لا. خصوصي لو قلبك منك انا اجمل شاب بيتمنى. ما اعرف شو اقول. هم يسوون اكو الوان، مثلا اكو لاتيه، اكو تورنجو برتقالي، الوان برتقاليه. احنا اختارينا اليوم ال pink، فلذلك راح اسوي ال blush بنفسجي. لا، بنفسجي ما حلو. لا، تمام، لا، قشا قشا. سوي. ال link كلش حلو. هي اصلا ريحتها كان لاتيه، يعني ما ادري شنو من شنو صاير، بس هي ال material مالتها خفيفة وريحتها لاتيه. من تكملي الميك اب دنيا. ما هي ريحتها لاتيه، هاي مالتي انا هذا ال palette، هذا اللون من الالوان اللي استخدمناها مباشرة، يعني هنا. ما يحطون على خشم؟ يحطون على خشم. I feel good. رموش الحواجب، الحواجب هي اصلا كانت مسويتها، والرموش لانه الرموش اكو تركيب، فقلنا ماكو داعي. ال tint. عندنا أنا tint ديور، اللون مالته 761، ال tint مال ديور. هذا اللون شوي على فوشيا، بس انا كلش احبه لاني يندمج بسرعة يعني. cover يجنن دنيا. كلش حلو. وعندي هذا ال tint مال YSL، يشبه تقريبا ال tint، يعني الالوان تقريبا تتشابه مال YSL وديور، بس هذا على warm اكثر، هذا على بارد اكثر، وهذا يبقى لحد فوق 16 ساعة يقولون، صحيح اصلا. يعني اني من اكلت بيه ايش قد بقينا احنا بيه هذا ال tint؟ تقريبا 8 ساعات وما طلع، صح؟ هاي الألوان. حلو الجسم ال cover مالته دنيا. ريحته تجنن. اسوي اما gloss فوقاهم هيك يستخدمون حاليا. I think يسوون هيجي، مو؟ I think so. المفروض تسوي، انا عندي ايد حاليا واحدة بس، ها. wow، ايش قد قوي هاي. اوه، finally look يجنن، كلش حبيته. thank you. هذا بوش، وهذا Korean سيفورا. ان شاء الله ندخل السيفورا سوا وتقولي هاي شبيج، هي gloss، اشتري لي هاي ال gloss، هاي شبيج، هي مسكارا، اشتري لها مسكارا. Thank you. Bye.